سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار يا مجير اللهم أجرنا من النار يا مجير سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار
اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير.